عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله سبحانه وتعالى لما شرع لنا الحج جعل له شعار، قال أفضل الحج العج والثج. العج هو رفع الصوت بالتلبية، والثج هو الذبح. والله سبحانه وتعالى جعل شعار هذا الحج التوحيد، لأن جابر رضي الله عنه قال لما صعد البيداني النبي صلى الله عليه وسلم أهل بالتوحيد: لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. لا يكفي أنك تثبت لله الحمد والنعمة والملك، لا شريك لك. اللي يحج عقيدة فاسدة هذه مشكلة. هذه التلبية، قال النبي صلى الله عليه وسلم: جاءني جبريل قال مر أصحابك يرفع أصواتهم بالتلبية. يقول في الحديث، يقول الراوي، يقول رفعنا أصواتنا فما وصلنا فج الروحاء بينهم بين المدينة تقريبا 70 كيلو إلا قد بحت أصواتنا، ويرفعون أصواتهم. من أكثر من التلبية الله يغفر له، من أكثر منها غفر الله له، من أكثر منها أصلح الله له عقيدته. لما تقول إن الحمد والنعمة والملك لله وحده لا شريك له وترددها وتكثر منها يصلح الله عقيدتك. من أكثر من التلبية فإن الله سبحانه وتعالى يهديه، يرزقه الهداية. ومن أكثر منها وهذا حديث ورد، قال ما من ملبي يلبي إلا يلبي ما عن يمينه وما عن شماله من حجر وشجر ومدر. يعني الحجر والشجر والمدر التراب عن يمين الإنسان وعن يساره حتى تنقطع الأرض من يمينه ومن شماله. وكل الأشجار هذه والأحجار والتراب كلها والمدر هذا كلها تكون في صحيفة هذا الحاج. مع الأسف الشديد يعني بعض الناس يرددونها كأنها أناشيد. هذه عبادة ينبغي الإنسان يرددها وحده ويرفع صوته بها، وهي عبادة عظيمة وجليلة. والله سبحانه وتعالى كما أكرم داود عليه السلام إنها تأوب معه الجبال والطير، كذلك الحاج تردد معه الأرض والشجر والمدر إذا رفع صوته بالتلبية. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.